لا يا زلمة خليني على الدبلوس، ما شكله اسطوري. دوبلوس؟ شو عليه؟ لا هي دوبلوس. اما لك والله شو هاد؟ اخ يلا، اخ يلا، منيح منيح مشغل تصوير. اخ والله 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 اني حطيت والله دعسك دعس زي ما بدك. قلت لك خذ ال custom. ان شاء الله يكون كل شيء ظابط، صوت ما صوت صورة كله ظابط، كله ظابط، شكرا الحمد لله. yep yep عارف انا ما شو بتعرف. روح يمين، روح يمين وانا في يسار. ليه؟ ابعاد بس الشخصية ما غيرت روح يمين. ما في بعيد، بعيد هنيك، عم تضحك علي؟ نفس الشيء. طب قلت لا تعصبني، لا تعصبني، لا تعصبني. انت لا تتفيش. انا ما دفشت، انت دفشتني. تحت. nice. وين ولا لحقني؟ لا يا noob، يا noob. ابلع ابلع. يا حمد دخلني انا، انت اللي جيت، انت جيت لعندي. يا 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 لا يا بربك لا، بربك لا. شو كنا نعمل؟ شو كنا نعمل؟ نسيت. يعني اسرع الماتور؟ والله نسيت. وين؟ لك. ضيعت والله ضيعت. انا حروح يمين، انا حروح يمين. خدت يسار انا. ابلع ابلع ابلع. ما يصير. ابلع، ما دخلني، انت اللي جيت ضربت العيط. ضيعت المكان يا زلمة. ليك ال noob. ابلع. صورة مقطع، صورة مقطع. لا يا يا بربك تعال، بربك تعال. لا لا لا. يلعن لك صورة مقطع يا كلب. يا لك وين رسبنت يا اخر الدنيا. روح يمين. كم لفة؟ لفتين لفتين لفتين. بربك هيك القصص؟ شو دخلني انت noob؟ هاي اول لفة. رايح يمين. ايه صار بحلب. ربك هيك القصص؟ لا هيك. ويلي السرعة السرعة man. ما ليش بطيء عندي ليه؟ وينك انت؟ قريب man، مش بعيد كثير. انا بعيد كثير. لا قريب قريب. انا قريب يا زلمة، قدامي ما في حدا ابدا. هذا ال map اللي كان لازم نلعبه كتار. صراحة منظور الشخص الأول عم بلعب ضدك ها. دوري منظور الشخص الأول man. روح يسار. خلصت أعتقد، أنا أعتقد. yep خلصت. خرب يومي إذا أبقى بالعراق أنا ضروري أصور صورة مقطع. لازم man لازم. 4 دقايق. 6000 تقريبا إلى 200، 190 إلى 190. يلا easy easy. يروح على غيره، روح. هلا في map تاني. أنا نقيت واحد، أنت نقي. لا يا زلمة مشان نطلع نفس السرعة. دبلوس custom. دبلوس؟ لا لا ما منيح هذا، ما منيح. روح على شو اسمه ال custom، custom هاكوشو، هاكوشو. روح على ال custom. لا يا زلمة خليني على الدبلوس man، شكله اسطوري. دبلوس؟ عليه. لا هي دوغلاس. عمى لك والله. شو هاد؟ اخ يلا، اخ يلا، منيح منيح مشغل تصوير. اخ والله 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 اني حطيت والله دعسك دعس زي ما بدك. قلت لك خذ ال custom. لك حطيته. يلا. اقسم بالله مسخرة، ما بقبل انا. استنى انا وقعت. روح قدامي، روح روح قدامي. والله اني حطيته، شو المسخرة هاي man؟ وينك يا noob؟ جايك جايك يا noob، جايك. لك خذ اللي عندي. لك حطيته والله اني حطيته. ليك شاد وراي يا زلمة، ليك مش عدل. زود ملامح، خليك واحد جاي زود بي انا. يا من ما بقى تعيده تعيده يا ما يكون ظلم قبل ما نخلصه. يلا شو شو بدك تعيده ولا شو؟ لا كمل، ما بدي اطلع لانه بعد شوي بعدها. okay. قاعد ابوي بال شو اسمه فك السيارة. يعني والله غش يا زلمة، اقسم بالله اني حاطه لهداك. بس ما يكون اكثر من لفة. والله يمكن لفتين. وين يا زلمة؟ يس والله ما بحلو. مدخلين شغلات واقعية بشغلات عادية، شغلات خيالية. ليك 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 المسخرة، حاطين حفرة. إذا بتوصل اليوم منيح يعني. ايه. قال لك حط اشي. لك حطيته، لك حطيته هذا الدبلوس. شكله مقلب يا man. لا اقسم بالله حطيته يا زلمة. شكله مقلب هذا الماتور. ثمني. يلا يلا فيديو قصير سريع سريع. يا كنت وين بالجهة الثانية يا زلمة من ال map. تعال يا زلمة. ان شاء الله يطلع طلع على هاي الطلعة اللي قدامي، شكله ما راح يقدر يطلعها. لا والله. لا ابو يا دوبو يمشي، بس مشي لحق لحق، مشي الحال مشي الحال، طلعتها. يا دوبو يا دوبو يمشي man. ابلع لك بشفط كمان نايمين. والله سريع كويس لو. بشفط. لك شو سريع يا زلمة؟ ما بدي اصور منيح. هيك سريع ها؟ بوز. ايه اعمل لك بوز؟ هذا البوز man. لا بوز، يلا دي روح man، روح روح العب بعيد man. لا تتحدى، يلا لا جاي تتحدى جاي. ال custom، ال custom لا تتحدى. شوي بعد شوي. okay okay موفق. تك الدواليب الأربعة نفكهم ونركبهم ونرجع، بس هيك. ميكانيكي man، ميكانيكي ميكانيكي. خلص قمت انام. هلا كريكو ما تعرف يلا تمسك. شوي برجع. لك لا هي زلمة أنا ميكانيكي بدرس ميكانيكي. روح روح.